يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم والله له أحب إلينا من أنفسنا وأموالنا وأبنائنا وأهلنا، هو أحب إلينا من الناس أجمعين، والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده وأهله وماله والناس أجمعين. فلا نرضى أبدا أن ينبري فجار بكل استخفاف ويضعون ديننا ومشاعرنا وغيرتنا، لا نرضى أبدا أن يوضع ذلك تحت أقدامهم، لا نرضى أبدا أن يتخلطون على كرامتنا ولا يبولون على شرفنا، لا نرضى أبدا أن يستخفوا بديننا ولا بكرامتنا. أين السياسيون والحكام؟ أين العلماء؟ أين المحاكم؟ لا نرضى والله أن يبقى أولئك وهم آمنون مطمئنين، لا نرضى أبدا، بل نثور ودون رسول الله صلى الله عليه وسلم تسحق جماجمنا. أيطيب نوم أو يلذ لمسلم عيش وعرض الهاشمي مباح، لعبت به بين الأنام أصابع فلهن فيه مسرح ومراح. يا مسلمون كفاكم نوما فقد صاح النذير وصرح الإصباح، أو ما كفاكم أنهم قد دنسوا علنا مصاحف حشوهن فلاح، واليوم صالوا صولة همجية هزءا بمن هو للهدى مفتاح. تالله لن يصلوا إليك بكيدهم، ما للكلاب سوى النباح سلاح. يا خير من وطئ الحصى وأجل من برأ الإله ومن هداه صلاح. يا من تكل عن الوفاء بحقه درر البديع وتعجز الأمداح. يا قرة العينين يا برد الحشا يا من تزاح بوجهه الأتراح. إنا كذلك لا نزال على الذي ترضى وإن مكر العداة وصاحوا. نحن الفداء وكل ذلك عندنا المال والمهجات والأرواح. ستحطم الطاغوت خيلك عاجلا وتهب للنصر المبين رياح. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء أو أراد نبينا صلى الله عليه وسلم بتنقص واستهزاء، اللهم فأرنا فيه عجائب قدرتك. اللهم اجعله آية، اللهم اجعله آية، اللهم اجعله آية، اللهم اجعله آية. اللهم من تنقص نبينا صلى الله عليه وسلم فاجعله آية، اجعله آية للمعتبرين ومضربا للمثل للناس أجمعين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم جمد الدم في عروقهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم اجزي خير الجزاء كل من ثار وانتصر لنبينا صلى الله عليه وسلم من رؤساء دول بيضوا وجوهنا وانتصروا لنبينا صلى الله عليه وسلم ومن علماء ومن غيرهم. اللهم اجزهم خير الجزاء وثبت ملكهم وارفع قدرهم